نعم. هسه شكد اصغر بوقه؟ شنو اصغر بوقه؟ انا ذاك اليوم ردت اسوي استشهاد على قاع مالتي. استشهاد، اكو موظف بوزارة معينة قال اريد 5000 دولار. يابا مالتي قاعد اريد استشهاد، الخاطر الله انطيني. قال ما انطيك. ما انطيك. ما انطيك. انا هم صدقت يعني انه انا قوي، يعني انا عندي معارف صراحة والله. خابرت فلان اللي هو وزيره. وزير. وزيره. بعدين خابرت الوكيل، ولا تهتم ولا ما تهتم. خابرني هو قال انا ردت 5 اريد 7 هسه. والله العظيم والقران الكريم. هو موظف. هو موظف، ولا حد حاسبه ولا حد سوى له شيء. قد دفعت؟ 7. 7000؟ اي والله، على قاع مالتي اريد استشهاد، والله اريد استشهاد. انا دفعت كمواطن، انا اقول لكل الجهات الرقابية وللجميع، انا كمواطن اشتكيت يم الوزير واشتكيت يم وكيل الوزير والموظف. الوزير ايش هذا؟ والله ما اعرف اساله. قال لا ماكو، ما دام اشتكيت علي من 5 انا اخذ منك 7. زين انت سامحه يحجون عليه. انت ساحبه. يقول ليش تحكي هالحكي؟ يا هذا واقع. انت ساحبه بشكل مو قانوني؟ شو ساحب؟ قاع ما تريد استشهاد. انت انا دا اقول لك هسه انت اكو شيء مو قانوني من طلبه الاستشهاد؟ قاع ما تريد استشهاد. انه هاي القاع ما تتأييد. فباي حق هو لازم يطلب؟ كيف هو بعد قرر، انا شو العلاقة؟ ما انطيك روح. يابا قاع مالتي، لا اكيد راح تاخذ بها قرار، اكيد راح تروح تبيعها. يابا انت عينك على قاع مالتي، شو تريد مني؟ باكر يدزون عليك النزاهة، شو تقول لهم؟ اقول لهم هذا اسمه فلان وهذا الوزير فلان وهذا وكيل وزير فلان، انا ما اخاف من احد.